السلام عليكم الدراري. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. وصلنا ل 300 كيلومتر، نديرو ان شاء الله ال vidange عند Go Bike سيماتي اللي كاينين في كازا، زنقة الحاج عمر الريفي. راه جات في الاخر ديالهم، دابا نوريكم كي جات ان شاء الله. راه غادي نمشيو عند السي طه، chef d'atelier. ان شاء الله هو اللي غادي يشوف لنا الموتور، يدير لنا ال vidange وان شاء الله لا كان شي حاجة خاصة الموتور. المهم l'entretien، يراقب لينا الزيت، freinage، les amortisseurs، يراقب لنا الموتور. قولي الدراري بعدا واش لاحظتوا شي حاجة باينه؟ صراحة الكابتن الدراري جات هنا. قولي الدراري بعدا كي جات في les commentaires، واش هذه هي بلاصة واش plan. انا بعدا عجبتني هنا. في الاول كانت هنا، كنت باغي نديرها هنا الوسط، حتى الوسط زوينه، طاحت علي الفكرة نديرها هنا. انا مولانا. المهم راه هو ماكدو ميرسيلتون، راه هو هذاك الدراري. باش نوريكم الدراري اللي ما عارفينش في جات Go Bike هنا اللي في كازا. من بعد الدراري ندير لكم consommation. دابا راه واصله ال trip هاديك مع دير فيها plein، دار 148 كيلومتر. حتى من بعد ندير لكم شحال كدا. ها هو كتخليو الترام بحال مسكينك كدورو على حاج عمر الريفي. ان شاء الله الدراري فيديو الجاي غتكون فيديو على ال consommation، غتكون فيديو اللي كلشي كيتسناها، اللي هي top speed. الدراري شوفوا هاد الموطور شحال غيحط فينا، ولكن راه ما غنفرعوش ال rodage. نمشيو الدراري ب les normes ديال ال rodage كيف ما عرفنا اخر تعليمات. موتور في les tours par minute خصو يدور ما بين 4000 حتى 6000. ها هو دابا troisième، راه غادي 4000. الدراري les motards اللهم بارك. ها هو الدراري المحل ما تعرفوش. السلام عليكم. السلام عليكم اخوان، هانين كلشي مزيان؟ يا بسم الله. سي طه كي داير اخويا؟ بخير كلشي مزيان؟ السلام عليكم، كي داير؟ بخير كلشي مزيان؟ السلام عليكم اخي، بخير كلشي مزيان؟ الله يحفظك. جينا اخويا ان شاء الله نديرو ال vidange، راه فتنا 300 كيلومتر وجينا بغيناك تراقب لينا الموتور، شوفنا ال freinage، ال niveau ديال الزيت، شفنا المسائل اللي كتعرف لها انت. ça marche، يلا توكلوا على الله، يلا اللهم يسر. سي طه اخويا عندنا شي اسئلة ليك الله يحفظك. دابا شنو غادي دير بالضبط؟ vidanger الموتور، المهم هو راه كاين شي étrange. بعد ال vidange غادي نفيريفيو كاع les boulons اللي ديال المونتاج وداكشي لاشي تاعو، هادشي اللي كاين. صافي، شكرا شكرا. نخدمو ب 7100 10 40. غنديماريو الموتور واحد دقيقة باش تعمر الرادياتور ديال الزيت، دقيقة بالضبط. نسكتو الموتور باش نعبرو ال niveau ديال الزيت. ديماريو دابا الموتور. Nota. كتشوفوا الدراري، اللمسات الاخيره. هذا هو الدراري، service après-vente مع السي طه. ها هو المحل عاوتاني الدراري. Vidange راه normalement تيدير حتى 500 كيلومتر، انا درتو قبل من 500، هذا اختيار ديالي، حتى مشكل. المهم الدراري ديال الورقة راه اللور تيطبعوا لك l'entretien، راه كاينه هادي تكون عندكم PDF من هادشي كامل. هو ما تفوتش الموعد ديال ال vidange. عندك vidange ديال 500 ديرو في 500، ولا ديرو انت كاع قل، عندك في 1000 ديروه في قل من 1000. هذا ما كان الدراري، اللهم يسر. الدراري عجبتني هاد اللعيبة هادي، خفت نجيبها في راسي. ايوا.